السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. النهاردة هنعمل مع بعض بقى كده كباب الحلة او اللحمة بالبصل. هنعملها بطريقة حلوة جدا ومميزة، من غير بقى ما نسلقها ولا نحط لها شوربة او مية. هتنزل معاكي احلى صوص من غير ما نحط لها اي اضافات. هقولك على الاسرار كلها اللي هتطلعها معاكي ناجحة ومظبوطة من اول مرة ان شاء الله. بس اهم حاجة لو اول مرة تشوفيني هتمنى انك تحطي كده لايك وتفعلي زر الجرس عشان يوصل كل جديد، ونسمي الله ونصلي على الرسول. واول حاجه كده هنبتدي بيها ان احنا معانا طاسه كده او وقع نار، هنحط فيه معلقتين كبار من السمنه، نسيحهم كده معانا. وبعد كده هننزل باللحمه متقطعه معانا مكعبات، مكعبات صغيره كده بالشكل ده. هنديها بس كده ايه صدمه، وبعد كده ننزل بباقي الخضار. يعني هنديها تشويحه الاول كده في السمنه، وبعد كده هننزل بباقي الخضار اللي معانا. اول كده ما هتاخد لون معايا هبتدي ان انا انزل بباقي المكونات. احنا مش هنقلب فيها ياما بردك عشان ما تنزلش المية بتاعتها. انا يعني بوزعها كده في الطاسة معايا، وهسيبها كده لغاية ما تاخد لون. بعد كده هقلبها على الجنب التاني بالشكل ده. وكده خلاص. يعني هنزل بقى بالخضار اللي معايا، مقطعه كده بصل جوليان بس مقطعه تخين شوية، ومعايا كده قرن فلفل حامي وقرنين كده من الفلفل الرومي اللي هو البارد. طبعا زي ما انتوا عايزين، يعني عايزين تحطوا حامي حطوا براحتكم. وحاطه كده البهارات معايا، معلقه كده صغيره من السبع بهارات، معلقه كبيره من الفلفل الاسود، ونص معلقه صغيره من الملح، ومكعب كده من الماجي. وبنقلب بقى معانا كده البهارات، وهقلب كده كل الحاجات اللي احنا حطيناها مع بعض بالشكل ده. واهم حاجه نص معلقه كده صغيره من السكر، عشان طبعا الحموضه بقى وكده، وتستوى اللحمه معاكي بسرعه كمان متاخدش وقت. بصوا بقى الصوص الحلو اللي بينزل منها، يعني انا ولا حطيت لها شوربه ولا ميه ولا اي حاجه. هي بصوا بتنزل صوص من غير اي حاجه خالص. اهم حاجه ان احنا نهدي عليها النار عشان تستوى براحتها وتنزل بقى صوص حلو كده من غير ما تحط لها اي اضافات تانية. والبهارات كده كفايه قوي، يعني ما تكتروش بهارات زياده عن كده عشان طعم اللحمه معاكم يبان. هي بتبقى طعمها متبهر وحلو جدا، بس طعم اللحمه معايا باين برضه. وحطيت لها بس كوبايه كده من عصير الطماطم، او مثلا طماطمتين مبشورين. انا كان عندي عصير طماطم فحطيت لها منه كوبايه، وبسويها على نار هاديه خالص. يعني بهدي معايا النار، وهسيبها هي تنزل الصوص بتاعها كده منها فيها، ولا هنسلق اللحمه ولا اي حاجه. وهتطلع اللحمه كمان معاكي دايبه، يعني مش هتحتاجي ان انتي تزودي لها اي حاجه. هنا كانت خلاص داخله معايا في السوا، يعني كان فاضلها حاجات بسيطه واطفي عليها وادخلها الفرن لمده دقيقتين. ولا حطيت لها ميه ولا اي حاجه، ما زودتلهاش اي حاجه خالص. الصوص ده كله نازل كده منه فيه، الخضار منزل ميته مع اللحمه. يعني مش عايزه اقول لكم بقى الوقت ده اصلا ريحتها كانت عامله ازاي، كانت قلب البيت حرفيا. هدخلها في الوقت ده بقى كده الفرن. هي اصلا بصوا اللحمه دايبه معايا ما شاء الله، مش محتاجه تستوي ولا اي حاجه. انا هدخلها بس تاخد كده طعم، يعني تحمر شويه معايا في الفرن، وبعد كده هطلعها. تطلع بقى بالشكل ده كده وطلع دايبه. والصوص بصوا ما شاء الله، الصوص اصلا لوحده ده عايز يتاكل كده بالعيش من غير اي حاجه. وبكده هنغرفها بقى مع بعض بالشكل ده كده مع شويه رز ابيض وعيش طبعا بالرده، بتبقى حلوه قوي كده، مش محتاجه اي حاجه جنبها، وحرفيا ما خدتش مني اي وقت. يعني هتعمليها كلها كده في حله واحده ومش هتاخد معاكي اي وقت، مع شويه رز ابيض كده، واكله جميله جدا ما شاء الله. اعملوها بالطريقه دي ان شاء الله تعجبكم. وبكده يكون الفيديو بتاعنا النهارده خلص. ولو الفيديو عجبكم لايك بقى وشير وكومنت حلو وتفعيل الجرس عشان يوصل كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.